Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you? Alhamdulillah. Do you see my screen? Yes. Please start the A'udhu Billah Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يفقه قولي. رب زدني علما. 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 رب يسر ولا تعسر. رب يسر ولا تعسر. وتمم بالخير. وتمم بالخير. وبك نستعين. وبك نستعين. يا فتاح. يا فتاح. يا فتاح. يا فتاح. يا فتاح. يا فتاح. Start from here. والشمس. والشمس. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. Very good. والسماء وما بناها. والأرض طحاها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. قال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقربوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف عقباها. Very good. MashaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. والليل إذا يغشى. والنهار إذا تجلى. والنهار إذا وما خلق الذكر والأنثى. وما خلق الذكر والأنثى. إن سعيكم لشتى.
إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى صدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى فما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.